مبروك للدكتور والزواجه، أبارك الوايل عويد وهني، كابد مع الدنيا واجه وواجه، حقق مراده واعتلى المجد راقي. مبروك للدكتور وايل زواجه، أبارك الوايل عويد وهني، كابد مع الدنيا واجه وواجه، حقق مراده واعتلى المجد راقي. أبوه قال ادرس ما ينقصك حاجة، وهو صمد فكر راسه يقادي، معرب انساسه ويعرف خراجه، معرب انساسه خواله وجاده، ابوه مقدام وطلقه حجاجه، جده علي يكفي مع الناس طاري، جده ثواب حان وقت المواجهة، يا حي بقافه ويا حي ماضي، مثل البحر يوم انتصف فوق امواجه، شيخ القبيلة طيبات مساعي. مبروك للدكتور والزواجه، حبيت ابارك له وحبيت اهني. مبروك للدكتور وايل زواجه، ابارك الوايل عويد وهني، كابد مع الدنيا واجه وواجه، حقق مراده واعتلى المجد راقي. ابوه قال ادرس ما ينقصك حاجة، وهو صمد فكر راسه يقادي، معرب انساسه ويعرف خراجه، معرب انساسه خواله وجاده، ابوه مقدام وطلقه محجاجه، جده علي يكفي مع الناس طاري، جده ثواب حان وقت المواجهة، يا حي بقافه ويا حي ماضي، مثل البحر يوم انتصف فوق امواجه، شيخ القبيلة طيبات مساعي. مبروك للدكتور والزواجه.